هل أنت ضايج؟ هل تبحث عن الشهرة السريعة؟ الآن قم بتصوير كيكة وسيقوم آدمن غثيث بشهرتك. والله اوه هاي قرد. هسه انا بالاستديو جاي اصور حلقة. شلونكم؟ ان شاء الله زينين. هيجي حلو؟ حلو هيجي؟ يعني هذيك الحلقة طلعت فيها لابس مود دبي، قلتوا لي ليش لابس مود دبي؟ طلعت مصلح. هسه عجبك هيجي؟ فرجاء مرة ثانية ركز الجاي تكتب، حيأثر على صحتك بعدين. السلام عليكم اعزائي المشاهدين، اهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة من برنامج حشيش محل. طبعا حلقة اليوم راح تكون مشكل عن البنات والولد. راح احكي على تصرف صدق، تصرف بايخ، تصرف مال واحد صدق ما عنده شخصية. فيك انه الشاب المدخن عزيزي المدخن بالسيارة يكون مالته شو يسوي؟ يحط حمرة بحلقه ويجي يدخن ومو تصير حمرة انا بالقطف، يذبها بالمنفضة ويطلع القطف ويركب اصدقائه على مود شنو؟ على مود اصدقائه يشوفون القطف، اوه جايب ابن يمك مدخنه وياك، اوه اكو شغله تعصب هذا صاحبنا. لما يسعد صديقه بالسياره وما ينتبه على القطف اللي بيه حمره، هنا راح ينجبر يقول له صديقتي كانت تمي بالسياره شوف القطف. يا حبيبي انت جاي تسوي بروحك من كل عقلك؟ حمره جقاير والله شوفوني اني الاسد اني ها صعد بنات وياي بالسياره. يا حبيبي ترى فاهم الفكره غلط. تعال اقول لك شغله، لما حطيت الحمره غير تحط ماركه من هنا حطيت من عطر لبدون عطر، وارجع اقول مره ثانيه خوف علينا كافي همبله، ترى هاي الفيكات تعبانه. عزيزي المكياج والحمره عفناها للبنات مو هذا هاي. اي طبعا اكو بنات صدق، يعني اكو بنات يستخدمون المكياج بطريقه فجاعيه، عباك يتكاثرون ما يريدون يسوون بروحهم. انا طبعا ما اجمع كل البنات، اكو فئه هيجي معين حطت لك الحمره هيجي وعيونها سودا ما السهر، وجت ولطخت الالوان طلعت عبالك بغبغه، ولبست حذاء اصفر بنطلون اخضر تيشيرت احمر، بالمره انطيها خطين مروكي. يا حبيبتي ايش تريدين تسوين انتي؟ المفروض تشتغلين بسر، يعني انا اذا شفتك ما حنام الليل. لحظه يا عزيزتي البنيه، اني ما لا اجمع اوكي؟ يعني لا تجين تقولي لي احمد انت تكره كل البنات، لا بالعكس، بس انا انتقد هذول اللي يحطون المكياج بهالطريقه. من يريد يتعلم شلون يحط المكياج بهالطريقه؟ انا اعلمكم. سيدتي اقدم لك الان افضل طريقه لوضع المكياج. تأتينا بالقليل من الميك اب مثل ما شايفه يا سيدتي. حلو هيجي؟ هذا منظر بنات؟ هيجي راح تطلعون لما تحطون المكياج، خفوا علينا. الميك اب ما ينحط بهالطريقة، لأن انت بهالطريقة راح تصيرين مثل كاسبر أو راح تصيرين مثل على الأقل لما تصبغين وجهك أبيض انتبهوا ترى اكو فرق، هاي سوداء هذا ابيض. اذا انت مو عنصري اضغط لايك، اسود وابيض. يا عزيزتي لما تحطين هيك المكياج تعرفين انت شنو المفروض تصيرين؟ المفروض تصيرين دعايه مال اصباغ بويه، انقرضوا عن السالفه. هسه نجي الى موضوع جميل، الى فد شيء تافه، الى منشورات الفيسبوك. منشورات الفيسبوك انا قبل حكيت عليها، بس بسمينا اجوا العاب اسخف، اجونا بلعبه الزواج. يا حبيبي شلون يصير الزواج على الفيسبوك؟ شنو ليلة تدخل بالشات ويخلفوا لك صفحة؟ عيب استحوا ترى والله عيب. حطوا منشورات تليق بالفيسبوكي. ومنشور من منشورات الفيسبوك شو تسوي اذا ابوك تزوج على امك؟ شو اسوي؟ ادق ورقص شو اسوي؟ يعني شنو انت ابوك تزوج على امك وما تعرف شو تسوي فتريد تطرح مشكلتك على العالم تقول لهم شو اسوي؟ قولوا لي انا شو اسوي؟ انا اقول لك شو تسوي ببساطة يا ادمن خبوشي، روح اشنق روحك، روح انقرض، روح تمرغر، روح اضرب دقلات بالقاع، سوي اللي تريده، بس لا تنشر لنا هيك منشورات، لان هسه لما يكبر ابنك يشوفك تنشر هيك منشورات، ايش حيقول لاصدقائه بالمدرسه؟ ابوي كان اسمه ادمن خبوشي، ادمن سنفور، امي كان اسمها ادمنه توته، بوبا، كوكو، لولو، فوفو. يا حبيبي على الاقل خلي عندك اسم مال رجال، خلي. شنو سالفتكم انتو؟ ما اعرف. وسالفه ثانيه التجاره بالدين بالفيسبوك. شوف هذا المنشور، هل لديك الجرأة أن تكتب كلمة الله في 5 كومنتات؟ جديات آدمن، أنت من كل عقلك ترى أول شيء حرام، ثاني شيء بياخة، أي واحد يقدر يكتب كلمة الله. أريد أعرف حصلت 1000 لايك، 2000 لايك، 16000 كومنت، شنو راح تستفاد؟ انقرض أنت وبياختك هاي وحل عن الفيسبوك. شغلة ثانية الولد اللي مسوين فيسبوكات مال بنات، مسوين روحهم بنات،
يا حبيبي يعني شخصيتك ممحية. هسه نجي الى النقطة الجميلة، النقطة الظريفة. هسه نجي الى الكيك. طبعا انتم شفتوا حلقة الكيك وشفتوا صاحبنا ابو الكيك العراقي. قي السلام عليكم شباب، وياكم خالد من الكيك العراقي. ابو الكيك العراقي حاول يتطور عشان يروح يسوي لك فيلم سينمائي. لا والله جديات، انت اخذت المسدس والفيلم كله ما استخدمته ولا طلعته. شنو سالفتها المناظر مال ارنولد لو مال باتمان؟ اشوف انت قضيت الفيلم بس تسلق، شنو مضيع في شيء على الشجره؟ حبيبي ابو الكيك العراقي. قي انصحك تظل على فيديوهاتك السابقه. ابو الكيك العراقي سوالنا هيك فيديو سبيشال هيك فيري نايس. وانا في فيديو شلون يعني راسه يطلع البيضه من القشر. لا السوداء غلط، تكسر منها شويه. يا عزيزي ترى سهلة لما تكسر بيضة منه تنفخ بيها تنزل لك، اكيد تنزل لك منها. السلام عليكم شباب، شلونكم شخباركم؟ طبعا لا احد ينتبه على عيوني لان مطفي كلش حسان. طبعا السلام عليكم شباب، شلونكم؟ يعني هاي الفقرة او يابا السلام عليكم شباب. ما انتبه على عيونك لو ما انتبه على كيكاتك. هذا اخونا شنو سالفته ما تدري، اشوف كل فيديوهاته منبطح على الشربايه، عباك عنده سبات شتوي. يا حبيبي ترى اجا الصيف طلعت الشمس قوم، وفوقها يقول لي لا تنتبهون على عيوني تراني مطفي. حبيبي اشوف كيكاتك كلها مطفي طالع بيها. ما خلص السبات، هسه نجي للجنس اللطيف. الله يستر، شوفوا المقطع. لا جديات دا احكي اختي من كل عقلك انتي مقرفه. روحي تكاثري بعيد، روحي طقطقي بلسانك بعيد. قرفتينا يرحم امك انقرضه. هواي قالوا لي احمد انت كل شيء ما يعجبك تنتقد كل شيء. لا يا حبيبي كل شيء عاجبني. منشورات الفيسبوك عجبتني، الكيكات الجاي تنزل عجبتني، الشغلات اللي سووها بعض الشباب والبنات عجبتني. عادي كل شيء عجبني. وكالعاده لا تنسون تسوون سبسكرايب هنا ولا لايك هنا. كان معاكم من القلب للقلب اخوكم احمد الاوسي. بيس. لا تنسون تتابعونا على صفحة الفيسبوك عرب تي في شو، وتتابعونا على حساباتي الخاصة كيك، انستغرام، تويتر، يوتيوب، كلها اسم احمد الاوسي. وتروحون تزورون شبكة ومنتديات شكو ماكو الراعي الرسمي للبرنامج. بالاضافة الى هاي صفحة امبراطورية التعشيش العراقي، هي صفحة حلوة وتنشر فيديوهاتنا باستمرار. تحياتي لكم. السلام عليكم. السلام عليكم. هلا والله. شفت الفيديو مال احمد مو بالله؟ شفتوه اكيد. ما عجبكم؟ اكيد ما عجبكم ولا عجبني. المهم اذا واحد يسوي له سبسكرايب لاحمد اموته وخطير وايد يصير بيه امراض اذا سويت له سبسكرايب. يعني ديسلايك حلو معدل، دير بالك واحد يسوي لايك ولا فولو. وتحياتنا وقبلاتنا لكم. اني الادمن المجهول، انا ادافع عنكم، انا مجهول. ها